واش اخويا باغيها في المعقول ولا لا؟ شو انا ما حدي طلعت معاك الفقيه والا باغي المعقول، خصني غير هي نشوف واش نتفاهم معاها. يلا تفضل هضر معاه. هذا اللي كان. السلام عليكم اختي، ça va؟ وعليكم السلام، ça va الحمد لله، الله يخطيك. بارك الله فيك. فين كتسكني اختي باش نعرف؟ عايشة في قطر. تبارك الله تبارك الله. الله يخطيك. انا نبيل، عندي 49 عام، متزوج مطلق، عندي ولد عنده 17 عام. كنقلب على بنت الناس. الا كنتي معقولة وباغا المعقول مرحبا، هادشي اللي نقول لك. ولكن كتقلب على بنت الناس، بنت الناس غتجي عندك لفرنسا، غتعيش معاك في المغرب، كيفاش غتلقاها هاد بنت الناس؟ لا، انا bien sûr انا في فرنسا، انا عايش في فرنسا، ما نكذبش عليك. اوكي، عايش في فرنسا، فين غتلاقاها؟ انا عايشه في قطر ولكن كنزل على المغرب. الا غنتلاقى معاك، فين غنتلاقى معاك مثلا؟ زعما باش فرنسا ولا في المغرب؟ أولا فين كتسكني؟ اين مدينة انت في المغرب؟ انا بنت كازا. تا انا ولد كازا، oui، تا انا ولد كازا، oui. وان شاء الله الا بغيتي نتلاقاو في كازا ما كاين حتى مشكل، واني ما ماشي دابا tout de suite، ما هواتش انا tout de suite، نهبط حتى من هنا للصيف ولا من بعد الصيف. ان شاء الله، حتى غنشوف، انا نازله في الصيف. ايوا صافي، ان شاء الله الا كان المكتاب علاش لا. mais voilà، حنا ماشي ديال التفليه، حنا ديال المعقول. واحد النهار طلعت معاك السي الفقيه، طلعت معاك واحد النهار اللي عقلتي عليا وقلتي لي عاود طلعني وما طلعتش معاك. لا اخويا، والله ما عقلت بالله. ماشي مشكل، عارف اللي كاين، راه عندك تبارك شنو هما الله. الشروط، شنو هما الشروط ديالك انت؟ انا السي الفقيه ما نكذبش عليك، هاد التجربة ديالي اللي كنت فيها ما صدقاتش ليا. بغيت شي وحده اللي vraiment تكون معقولة وباغا المعقول و voilà تبغيك انت، فهمتي؟ يعني اش نقول لك، voilà، الا بغات عائلة مرحبا، بغات الوليدات مرحبا، mais انا كنقلب على المعقول، ماشي شي وحده تجي. راك عارف اوروبا شوية صعيبه، voilà، la plupart في الاول كتهضر معاك يعني كما كنقولوا حنا في المغرب كتعطيك وجه، ومن بعد ملي كتجيو في الحياة يعني الزوجية كيتبدا. بغيت شي وحده اللي تبقى في صباغتها كما هي وبغى المعقول ومرحبا، y a pas de souci، ما كاين حتى مشكل. سمح لي، قلتي بغات عائله، بغات، انت ما بغيتيش، على غتزوج بها الا هي بغات عائله؟ لا، قلت لك زعما. ما فهمتش. لا، السي الفقيه سولني قال لي شنو هما الشروط ديالك. يعني انا كنهضر en général، ماشي كنهضر عليك انت spécialement. لا، ما كنهضرش عليا انا كنهضر en général. سولتك عليك انت، زعما انت ما باغيش دير مع عائلة هذه اللي غتزوج بها؟ لا، هادشي اللي قلت لك، زعما شي وحده تكون باغيه، يعني باغا دارها كما كنقولوا حنا، فهمتيني كيفاش؟ يعني تكون باغا دارها وباغا يعني شيء معقول، يعني باغا تشد الطريق، ماشي زواج مصلحة ولا زواج ديال نتزوج ما صدقتش بسلامه. يعني شي وحده تكون صباره، vraiment باغا تعيش زعما الحياة مع راجلها. Voilà، c'est المعقول. après ما نكذبش عليك، انا ما بغيتش شي وحده اللي تخدم. voilà، المرة من الاحسن تجلس في الدار. هادشي اللي هادو هما الا الشروط. كان راجلها قاد بها اكيد لا، خاصها تجلس في الدار، ما خاصهاش تخدم normalement. البنت اللي كتخدم كتكون كتعاون راجلها، اما راجلها لا هازها من راسها حتى رجليها، علاش غتخدم؟ Voilà، هذا ما كان. Voilà، هادو هما الشروط ديالي. Voilà، donc المرأة تجلس في الدار، pourquoi pas، علاش الا دير الحجاب ديالها حتى هو، donc تكون تستر راسها. Voilà، المهم انا ما نكذبش عليك، انا عندي 49 عام، كنصلي، ما كنكمي ما كنشرب، خدام الحمد لله. و voilà، الواحد يعيش باش بلي قسم الله. Voilà، هذا ما كان. Après شوفي انت شنو عندك الشروط ديالك انت. الشروط ديالي انا، حجاب ما يمكنش نديرو، انا ما مقتنعش به. نهار نقتنع به غنديرو، حيتاش انا بغيت نديرو، ماشي حيت راجلي قال لي ديري. هذه اول حاجة. من حقك اختي، هادشي اللي نقول. والخدمة ماشي ضروري، قلت لك ماشي ضروري نخدم. انا الا كان راجلي هازني وقاد بيا وما محتاجنيش نعاونو، ما نخدمش، بالعكس. من الاحسن المراة تجلس في الدار، c'est mieux، التربية ديال الدراري فهمتي، وكتجي للدار كتدخل. بحال دابا انا في رمضان دابا par exemple كنفطر في الخدمه، يعني كندخل للدار خصني عاد باش نوجد. من الاحسن تكون حتى l'ambiance ديال العائلة هي المراة تكون جالسة في الدار، يجي الراجل يلقاها موجده ليه المسائل ديالو. ماشي ما كنقولش انا يعني الواحد راه كيتزوج غير باش المراة تخدم ليه، non، c'est voilà، c'est هذه هي الحلاوة ديال الحياة بالنسبة لي انا. ما كذبش عليك، انا باغي شي وحده تكون يعني voilà دير الحجاب الصراحه، الله شي اللي نقول. الله يجيب ان شاء الله. انت ما بغيتش تحجبي ولا؟ ماشي ما باغاش، ولكن نهار نقتنع. انا ما غنديرش حجاب حيت راجلي قال لي ديري حجاب. حجاب راه كيديروه الناس على قناعه، ماشي نديروه انا قدام الناس حكا راه حيتاش راجلي قال لي ديري، مستحيل. لا. بلاتي بلاتي، كي دايرة هاد القناعة عندك؟ يعني نهار نقتنع انا غندير الحجاب غندير الحجاب، ماشي انت يجيني امر من عند راجلي ديري الحجاب. امتى غتقتنعي؟ ايوا نهار الله الله قال لك ديري، الله ما عنده ما يدير لك. الله قال لك الساعة ديري، انت ما بغيتيش ديري. الله قال لك امرك بالحجاب وفرضوا عليك فرض عين، فرضوا عليك وقال لك الا ما درتيش الشوايه ما كاينش شي اقتناع اخر من غير هذا. ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم. الايه واضحه، اش من اقتناع اخر من غير هذا؟ تبارك الله عليك الفقيه، تبارك الله. كاين شي اقتناع اخر؟ لا ما كاينش. أيوا. دابا حيت انا بزاف ديال البنات، ماشي انت، انا ما كنهضرش عليك انت، كنهضر على بزاف البنات طلعوا عندي هنا كتقول لك انا خلي الراجل، انا ما مقتنعش، خصني تنقتنع. شنو هو هذا الاقتناع بالنسبة لي؟ انا مازال ما دخلش الراس فينا هذا الاقتناع اللي كتقلبي عليه كيفاش زعما، ما فهمتش. اشرحي لي، نقدر نكون انا غلط. ما عرف، ما ارتحيتش فيه. انا كنت voilée، انا دايرها عامين وانا دايرة ال voile وحيدته، ما اقتنعتش به. علاش ما ارتحيتيش ليه؟ ما ارتحيتش، ما حسيتش براسي مرتاحه، ما عرفتش. باش حسيتي؟ باش ما عرفتش نوصف لك الصراحة. ما حاولتيش؟ واش ملي كديريه كطيحي؟ ما كنطيحش. كتحسي براسك كتخنقي، صدرك كيضيق؟ لا. كتبقاي بحال هي هي؟ هي هي. وعلاش ما ديريش؟ ما عرفتش، الله يهديني. الله يهديك هي، امين. ولكن الهداية خصها العمل. نبقى نقول الله يهديني ونبقى ناعس. دابا انت مثلا باغا تخدمي باش تاكلي، قولي والله يسر لي نخدم ونبقى ناعس، الله يعاوني نخدم ونبقى ناعس، غتجيني الماكلة؟ ما غتجينيش. ولكن الله يهديني ونبقى مسكين ناعس، لا. ربي قال لك وقل اعملوا فسيرى الله عملكم، العمل. اما نقول والله يهديني والله يتوب عليا، لا سيدي. الله سبحانه وتعالى فرض عليك الحجاب، ديري. ما حنا ما كنبزوش عليك، انا ما كنبزوش عليك، وتا الله ما بزوش عليك. شي الله قال لك ترى بغيتي تكفري كفري، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. عطاك الحرية، الحرية ديري اللي بغيتي. شتي ما تلبسيش كاع حتى شرويطه في ذاتك، حرية، حره، انت حره. ولكن انا كان يعني مني جبت هذا الموضوع قلت انا شنو هو هذا الاقتناع اللي تيقولوا بزاف د البنات انا ما مقتنعش. امتى ناوية تقتنعي؟ تيوقف عليك ملك الموت باش انت ضامنه راسك واش غدا غتعيشي ولا ما غتعيشيش. انا اللي كنهضر معاك ماشي منزه من الخطا، لربما ذنوبي اكثر من ذنوبك، لكن من باب جبدنا الموضوع وانت جيتي في الطريق. ما كنهضرش عليك انت، كاينين بزاف ديال البنات على بحالك، بزاف ديال البنات بحالك كيقولوا نفس الفكرة ونفس الموضوع، فبغيت نوصلها يعني مادام هضرنا لان المناسبة شر. لكن تيبقى اختيار ديالك، حره ديري اللي بغيتي. الراجل قال لك تفرض عليك الحجاب، انت ما باغيش ديري. ما نقدرش هاد الساعة، ما نقدرش ندير الحجاب. حره، احترمك واحترم قرارك واحتراماتي. حتى الراجل ما عندوش غرام ديال المشكل. ما تحياتي لك، مرحبا بك. الله يخطيك. خير ان شاء الله، مرة اخرى ان شاء الله ونعاودوا نطلعوك ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله، الله يخطيك، ميرسي. شكرا، تحياتي لك وشكرا على الطلعة ديالك واحتراماتي لك الكاملة. الله يسهل عليك. merci، bye bye. نعم خويا، خليك معنا نقلبوا لك على شي بنت الناس.